يا جدعان الكرسي ده افتكروه كويس عشان انا بسنفره دلوقتي وديان ابيض وبكره هعمل منه روحه فنيه اقسم بالله هتشوف. اديله بقى وش ابيض كده بعد اول وش بس لسه محتاج وش تاني. انا اديته وش ابيض امبارح وخططت الرسمه اللي عايز ارسمها وجهزت الالوان تحت اهو بس الاصفر الكب اعمله تاني. يلا بينا كده عملت الحاجات اللي بتتعب على الفاضي نخش بقى في المهم. كده انا خلصت الالوان لسه الاسود بس شوفوا بقى الاسود هيعمل ايه في الرسمه. دي كده النتيجه قولوا لي رايكم ولايك لو عجبك الفيديو.